وصلنا على رجو. اللي شايف هذيك الجبال واللي شايف المناظر بيعرف انه نحن وين برجو. هي صرنا هلا وجه لوجه مع التركي، راح الوكيل وصرنا ضد الاصيل. الله اكبر، هي علام النظام في قلب راجو. سامع يقولوا نحن والنظام ما لنا علاقه. هي النظام، هي علامه، هي المجرم بشار هون بقلب راجو.